بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم يا حبايبي. النهاردة يا حبايبي هنقدم وصفة لعلاج الكحة، وخاصة يا حبايبي احنا طبعا في فصل الشتاء بتكثر فيه نزلات البرد والكحة، وكمان بتعالج الكحة اللي بتكون مزمنة شوية، أو بتعالج برضه الكحة الجافة والكحة اللي بيكون فيها بلغم، اللي احنا بنقول عليها بيبقى فيها زبط وإفرازات، اللي هي بيبقى فيها بلغم يا جماعة. يعني مفيدة في الحالتين. الوصفة بتاعتنا مكون من البيض في منتهى البساطة، وأي حد ممكن يعمل الوصفة بتاعتنا. هي عبارة عن بصلة متوسطة الحجم من البصل الأحمر، يفضل إنها تكون من البصل الأحمر يا بنات. جميلة جدا جدا الوصفة دي، هايلة يا بنات، إن شاء الله تجربوها وهتجيب معاكم نتيجة كويسة. المكون الثاني فيها هو السكر، سكر المطبخ بتاعنا العادي. السكر بتعمليها بالشكل ده، بتاخدي البصلة بتقشريها من غير غسيل، يعني بتقشريها، بتشيلي كل القشور دي اللي عليها، وتقطعيها بالشكل اللي انا قطعته بالشكل ده، مكعبات صغيرة. انا جهزتها عشان الوقت بتاع الفيديو. تقطعيها كده، واقول لك بعد كده هتعملي فيها ايه. بتاخدي شوية من البصل في برطمان قزاز او علبة يا بنات، قزاز او اي حاجة او علبة تحتفظي بيها. بسم الله الرحمن الرحيم. تحطي جزء من البصل او تقطعيه شرايح مكعبات زي ما انت حابة، الشكل اللي انت حابة تقطعيه بيه. وتاخدي عليه رشة من السكر. برضه تحطي تاني بصل، وتحطي برضه رشة، تحطي كده سكر، وبتضيفي باقي معلقتين كده تاني سكر، وبتسيبيهم في البرطمان يومين او 3. هتبصي تلاقي السكر تفاعل مع البصل كده، بيجي سكر وبصل مع بعضه، طبقة سكر وطبقة بصل. تسيبيهم يومين 3 وتسيبيهم في التلاجة. هتبصي بعد كام يوم هتلاقي هنا ايه في البرطمان العصير بتاع البصل نزل، يعني هتلاقي المية نزلت كده منهم ونزلت في البرطمان. ازاي بتستخدميه؟ بتستخدميه معلقة 3 مرات في اليوم. الوصفة دي مفيدة لجميع الأعمار، لأولادك وليكي ولزوجك، طبعا مناسبة لكل الأسرة. مفيدة جدا يا بنات. بتستخدميه، بتخليه في التلاجة، وبتاخدي منه زي ما قلنا 3 مرات في اليوم. كمان في وصفة تانية برضه بنفس المكون يا بنات، بنفس البصل. في طريقة تانية، اللي حابب يستخدمه بالطريقة دي ماشي، اللي حابب يستخدمه بطريقة تانية ماشي، ما فيش مشاكل. برضه بتقشري البصل وبتقطعيه مكعبات بالشكل ده، برضه بتقطعيه بالشكل ده، وبعد كده بتحطيه في الكبة بتاعة الخلاط، وهوريكي ازاي بتستخدميه. كده حبايبي احنا فرمنا البصل، بس تفرميه ناعم بقدر المستطاع على قد ما تقدري. وبعد كده بتقومي بالتصفية بتاعته، بتصفيه، بتجيبي مصفية زي كده وبتاخديه نعمته يا بنات على قد ما اقدر الى اقصى درجة، طبعا عشان اخد اكبر قدر من المية بتاعة البصل. طبعا انا عايزة كل المية اللي في البصل بالشكل ده، بتصفيها خالص خالص بالشكل ده بقى خالص. بتصفوها كده، وكل ما يخلص شوية تضيفي الباقي لغاية ما تخلصي منه خالص خالص. التفل ده يا بنات يعني ممكن ما ترميهوش، التفل برضه مفيد في الوصفات اللي احنا بنستخدموها، برضه مع قليل من العصير بتاعه. في وصفات الكلف للبشرة جميل جدا لما بيتحط للبشرة، جميل جدا جدا يا بنات. البصل ده جميل طبعا، بيزيل الكلف والنعش. بصوا خالص، انا عايزة كل المية اللي في البصلة اللي فرمناها. احنا قلنا هي بصلة متوسطة، بتقشريها وتفرميها
البصل مفيد جدا يا بنات في حاجات كتير، بنعالجوا به الشعر، بنعالجوا به البقع الداكنه اللي في البشره. كمان بنستخدموه برضه في الورق بتاعه ده بنستخدموه برضه لإطالة الشعر، لتساقط الشعر. مفيد جدا جدا، البصل جميل جدا جدا. أما هنا في الوصفة بتاعتنا زي ما قلنا هو علاج فعال للكحة. هايل هايل يا بنات. أنا هصفيه، هاخد قدر طبعا كده عشان أصفي كل دول، أنا لازم أخد الخلاصة اللي فيهم، هياخد وقت، فكده كفاية. وأنا ممكن أصفي باقي بعدين مش مشكلة. زي ما انتم شايفين كده، كده احنا خدنا مقدار من عصير البصل زي ما انتم شايفين كده يا بنات. بصوا العصير ده هتعملي بيه ايه؟ هتحليه بعسل النحل. اول وصفة عملناه اللي هو مكعبات السكر، البصل اللي قطعناها حتت يا بنات وحطينا عليها السكر، او تعمليها شرايح وتحطي بالتبادل طبقة سكر وطبقة ايه بصل. اما ده بتعصريه بالطريقة دي، بتقطعيه وبتحطيه في الكبة وبتعصريه وبعدين بتحليه بعسل النحل بالشكل ده يا بنات. بتحليك بالقدر اللي انت يعني حابة تستطعميه او تقدري تشربيه. برضي نفس الحكاية، بتمزجيه كويس خالص كده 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 يا بنات، بتخلي الخليط يصير لغاية ما العسل يدوب في المكون بتاعك. ممكن تعمليهم يكونوا كتار شوية فتحطيهم في برطمان تحتفظي بيهم بره التلاجة، ممكن داخل التلاجة ممكن، بس عشان هنا البصل في الوصفة بتاعتنا دي غير ناضج، يفضل انك انت تحتفظي بالبرطمان في التلاجة وتستخدميه. بتستخدميه برضه 3 مرات في اليوم، معلقة 3 مرات في اليوم. كمان حبايبي في طريقة تانية برضه هي بالبصل يا بنات. البصل ما تصوروش من الحاجات الفعالة جدا جدا لعلاج الكحة ونزلات البرد. الثوم والبصل من اقوى المضادات الحيوية، يعني بيستخدم طبيا من اقوى المضادات الحيوية. الثوم والبصل من المضادات الحيوية الجميلة جدا جدا للجسم. اما الطريقة الثالثة اللي هي ممكن تستخدم فيها البصل، بانك انت بتاخدي البصل، بتاخدي بصلة يكون حجمها متوسط، بتشويها في الفرن، بتقطعيها نصين وتشويها على البوتاجاز. المهم البصل المشوي من الحاجات يا زمان كانوا يا بنات بياكلوهن لما يكون الواحد عنده برد او بيكح او كده، كانت امهاتنا وجداتنا يمسكوا البصل ده ويحطوه في الفرن ويشووه وبعد كده يقشروه وياكلوه وياكلوه للعيال البيت كله. يقولوا لهم خدوا كلوا البصل ده مفيد وصحي، وكنا نستغرب واحنا ما نعرفوش ايه الفوائد، لكن بالذات في الشتاء هو مفيد جدا جدا، بيضيع الكحه. فانت لما هتشويه بتاخديه برضه بنفس الطريقه اللي خدناها في الكبه مكعبات وخلطناه، بتاخديها مستوية وتروحي خلطاها في الكبة، وبعد ما بتخلطيها كويس بتصفيها بنفس الطريقة اللي انت صفيتي بيها البصل، بس هي ومستوية المرة دي يا بنات بتكون مستوية، وتحليها بالعسل. وبرضه بتاخديها 3 مرات في اليوم، مفيدة جدا جدا. كده عندك 3 وصفات من البصل مفيدين جدا جدا يا حبايبي للكحة، وكل واحدة بتختار اللي تناسبها. هعيد ماشي معلش سامحوني الوصفة تاني. اول وصفة هي البصل بتقطعيه يا اما شرايح او مكعبات زي ما احنا عملناها كده، بتحطيه في برطمان جزاز بالتبادل مع السكر وتحتفظي بيه يومين 3، وبعد كده بتاخدي منه معلقة 3 مرات في اليوم. دي اول وصفة. تاني وصفة بتقطعي البصل يا بنات مكعبات صغيرة وبتخلطيه في الكبة، وبعد ما بتخلطيه في الكبة بتصفيه وبتضيفي عليه عسل النحل بالشكل ده، وبتاخدي منه معلقة 3 مرات في اليوم. تالت وصفة برضه من البصل، برضه بتاخدي البصل بتاعنا ده وبتشويه في الفرن او على البوتاجاز وبتخلطيه في الخلاط، وبتاخديه بتضيفي عليه على المية بتاعته، بتصفيه وبتاخدي الخلاصة منه وبتضيفي عليها عسل النحل وبتاخديه 3 مرات في اليوم. اتمنى يا حبايبي ان الوصفة سهلة خالص وبسيطة، وان شاء الله هي متوفرة في كل بيت، واتمنى الشفاء للجميع. وان عجبتكم يا حبايبي الوصفة شاركونا في القناة بالدعم فيها بالاشتراك في القناة واللايك والشير، واستودعكم الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احبكم في الله، ماما نجوى.